اذا غنمشيو للسؤال رابعا. باء استنتج تغيرات الداله اف. ولكن قبل ما نجاوب على هذا السؤال غنكتب التعبير ديال اف بريم دو اكس اللي لقينا. دونك اف بريم دو اكس تساوي، يعني داك التعبير اللي لقينا وبيناه، ناقص جوج عامل جذر مربع 4 ناقص اكس أس 2 ناقص 2 على اكس أس 2 جذر مربع 4 ناقص اكس أس 2. هادشي اللي بينا في السؤال رابعا ألف. دونك بالنسبة لاستنتاج تغيرات الدالة اف، يعني خصنا نديرو واحد جدول التغيرات. باش نديرو جدول التغيرات كنعتمدو على هاد القضية اللي لقينا في المشتقة. إلا كان هاد التعبير موجب يعني الدالة تزايدية، إلا كان هاد التعبير سالب يعني الدالة تناقصية. إلا ما عرفناش واش سالب ولا موجب كنحلو هاد القضية هادي على شكل معادلة. دونك في هاد المشتقة هادي راه كاين واحد الفخ. بزاف ديال التلامذ غيمشيو لهاد التعبير اللي كاين بين قوسين وغيحلوه على شكل معادلة وغيلقاو فعلا ان الدالة تزايدية وتناقصية. ولكن إلا لقينا الدالة تزايدية وتناقصية يعني ما يمكن ليناش نجاوبوا على الأسئلة الموالية. علاش؟ حيت غيكون واحد التناقض. دونك باش نعرفوا واش هاد الدالة هادي أو لا هاد المشتقة هادي بعقلها ولا ماشي بعقلها، عندنا السؤال الثاني بين أن الدالة تقبل الاشتقاق في النقطة صفر. حسبنا ديك الليميت. بين أن اف تقبل الاشتقاق في النقطة صفر. حسبنا هاد القضية هادي ولقينا واحد العدد ياك، ولقينا واحد العدد ال ما عقلتش عليه في السؤال الثاني. دونك هاد العدد ال الرمز ديالو هو اف بريم دو صفر، يعني العدد المشتق. بحال الا حسبنا اف بريم وعوضنا في اف بريم بصفر وعطاتنا داك العدد اللي لقينا في السؤال الثاني. اذا غنشوفوا نفس القضيه واش غنلقاو فعلا ديك النتيجه او لا. الا عوضنا بصفر واش غنلقاو ديك النتيجه او لا غنديروا شي حاجه اخرى. اذا غنحسب اف دو صفر، اف بريم دو صفر شحال غتعطيني؟ دونك 4 ناقص صفر جذر 4 جذر 4 تساوي جوج، جوج ناقص جوج صفر، صفر في ناقص جوج كتعطيني صفر. في المقام إلا عوضت بصفر، صفر في هذا التعبير راه كيعطيني صفر، إذا كتعطيني صفر على صفر. هنا فين كاين الخلل. اشنو غندير؟ يعني غنقد هاد المشتقة هادي مزيان. دونك هاد المشتقة هادي خصني مازال نقدها باش ندير جدول التغيرات. إذا تساوي، غنضرب في المرافق ديال هاد التعبير. دونك ناقص جوج. شنو هو المرافق ديال هاد التعبير؟ يعني الا ضربت في المرافق هنا غنديرو زائد في المرافق ياك. دونك غتعطيني 4 ناقص اكس أس 2 أس 2 ناقص جوج أس 2. بحال الا ضربت في المرافق ياك، غير ما بينش. دونك المرافق فاش ضربت في البسط غنعاودو في المقام. ضربت في 4 ناقص اكس أس 2 زائد جوج. هاد التعبير باش ضربت في البسط ياك. دونك غنقد الحساب مزيان، غنقد الحساب مزيان ونشوف شحال كيساوي هاد العجب. ناقص جوج هادي كتعطيني 4 ناقص اكس أس 2، حيت الجذر مع أس 2 كيمشي، ناقص 4 على هاد التعبير. يعني جذر مربع 4 ناقص اكس أس 2 زائد 2. إذا غنقد مزيان تقريبا شحال غتعطيني. دونك غتعطيني 4 مع 4 كتمشي، غتبقى ليا ناقص اكس أس 2 ناقص مع هاد ناقص هادي. يعني إلا درنا الضرب ديال ناقص جوج في ناقص اكس أس 2 كتعطيني جوج اكس أس 2. البسط المقام كيبقى كيما هو، 4 ناقص اكس أس 2 عامل لنفس التعبير، يعني داك المرافق. احنا قدينا التعبير ديال اف بريم دو اكس. دونك الى عوضنا بصفر
ولكن غنديرو الاختزال اولا بهاد اكس اس 2. اذا غنمسح السبوره الفوق. عندي هاد اكس اس 2، هاد اكس اس 2 غتمشي ياك، غنحيدها، غيبقى لي الفوق 2 جذر مربع 4 ناقص اكس اس 2 عامل لجذر مربع دونك دابا الى مثلا عوضت بصفر، اف بريم دو صفر الى حسبتها دابا شحال غتعطيني، غنشوفو شحال غتعطينا. اذا هذه هي اف بريم، غير درنا شي تعديلات باش نوصلوا لهذا التعبير. اذا اف بريم دو صفر تساوي، غتعطيني جوج، هنا غتعطيني جذر 4 يعني جوج، هنا شحال غتعطيني جذر 4 اللي هي جوج زائد جوج هي 4 اللي هي 4 اولا جوج على 8 اللي هي 1 على 4، نفس النتيجه اللي لقينا في الاول. دونك دابا راه المشتقه هي هذيك. غنشوفوا دابا المشتقه الا كانت موجبه يعني الداله تزايديه، الا كانت سالبه الداله تناقصيه. بالنسبه للبسط جوج راه موجب، ما عندي ما ندير ليه. بالنسبه للمقام هذا الجذر موجب، هذا التعبير موجب، يعني الداله اولا المشتقه اكبر قطعا من صفر، ومنه اف تزايديه قطعا على مجموع التعريف اللي هي ناقص جوج اولا دي دو اف. اوكي، اذا بالنسبه لسميتو يعني لا تقبل الاشتقاق في ناقص جوج و اثنان، يعني يمكن لنا نكتبوا هاد الكتابه هذه. دونك غندير واحد جدول التغيرات. شناهي دي دو اف؟ هي هادي ياك، هنا اف بريم دو اكس، هنا اف دو اكس. دونك لا تقبل الاشتقاق على اليمين ديال ناقص جوج، كندير بحال هكا. هنا ايضا لا تقبل الاشتقاق حيت بينا في الاول. اذا تزايديه يعني غتكون طالعه النيشان. اوكي، اذا غنحسبوا الصور ديال ناقص جوج و اثنان وغنشوفوا شحال كتعطينا. اذا الا حسبنا الصور هذه غتعطيني ناقص واحد، هذه غتعطيني واحد. اذا جدول التغيرات راه منطقي تماما. اذا غنمشيو للسؤال الموالي.